عامرة. السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم ريم مرا. يلاه درت فيديو غادي ندير لكم انا هادي، بغيت نضيفها في الفيديو الاخر ما بغيتش نطول. المهم اللي بغيت نتكلم عليه هو قضية ديال الاخوان اللي بحكم ان دابا نتوما عارفين هاد الموجه ديال الناس اللي كتجي بطريقة غير شرعية، يعني الخوت اللي كيجيو من المغرب بقوارب الموت، يعني حاجة مؤسفة. ولكن من واحد الناحية الله يجيب لهم تيسير يا ربي امين، ونتمنى لهم تما الحظ السعيد والوفير وربي يسهل على الجميع. ولكن كاين الحاجة ان بعض الاخوان يعني ملي كيمشيو يجيبوا خوتهم، يعني كيمشيو نقولوا حنا مثلا كان في برشلونة، كان في مالاغا، كان في الميريا، كان في مورسيا، كان في فالنسيا، كيسمع ان خوه جا او هادي كيشد الطريق كيمشي يجيبو حتى لهنا مزيان. الا جا كاين جوج انواع ديال المجيء ديالهم. واحد الحاجة يقدر يكون ال centro ديال كاديس ولا الخزيرات لقى عليهم القبض وسط البحر، جابوهم ب la marine وكذا وهادو ديك. هنا كاين جوج اجراءات، يا اما يرخيوهم يقول لهم عندكم خوتكم عندكم فاميلا فينا هو جاي يديم كيطلقك، تقدر توقع كيعطيوك الورقة ديالو ديال ان السيد هذا عنده devolución اعاده وكذا وكذا. ان كل منطقة وكيفاش كاين بلايص اللي ما غاديش يتفاهموا. يعني مثلا الا طاح في كاديس ماشي بحال طاح في الخزيرات، اختلاف كبير. الا طاح في ستيبونا تبع المراكا ماشي بحال طاح، يعني كله وكيفاش انت كيتصرفوا معاك، اما يديوك ال centro، اما يطلقوك، اما يردوك. فانا بغيت نوضح للاخوان اللي وصلوا لهنايا كيعطيهم جوج اختيارات، يا اما يطلقوك ديك الساعة الا هزك خوك وهز معاك الورقة فما كاينش اشكال، ما كاينش اشكال. علاش؟ حيت خوك وغيتلاقاو معاك البوليس في الطريق، غتقول ودي راه هانت خرج من عندهم من عندكم وراه عطاو هاد الورقة هادي ودابا راه هادشي اللي عطا الله. حتى لهنا انا متفق معاك، يعني انا معاك ما كاين حتى شي اشكال. لكن المشكل هو ان الانسان ما تلقاش عليه القبض وسلك ودازت الامور مزيانه وجا واحد خينا هزو، كان خوك ولا ماشي خوك؟ انا نقول لك علاش وغنمشي معكم دقه دقه. لو كان خوك غادي يديروا معاك استنطاق، يعني غيسولوك هو وغيسولو هو، ما يسولكم جوج. خوك غيشوف الاسم واش كاين تطابق ديال الاسماء يعني العائلية، غادي يشوف على واش كاينه واحد المعرفة، وغادي يشوفوا كلشي داكشي وغادي يبحثوه في اقل من 5 دقائق، يعني ما حتىش يعذبوك. المشكلة هي الا لقاو هاد السيد هذا ماشي خوك وما كيجيك والو وانت هزيتيه، هنا كتولي مشكلة. علاش؟ كتسمى تجارة في الناس او التجارة في المهاجرين او التجارة في البشر. هذه عقوبتها ما نعاودش لكم وصعيبه وفيها تجرار وتكشف. حاجة ثانية هي الا لقاوك هاز ماشي غير خوك، هاز معاك خوك وهاز معاك ناس اخرين ما كتعرفهمش وبغيتي دير زعما فيها الخير، بغيتي تقول لهم لا ردوا فاميلا، غادي يسولوهم باش كتعرفوه، اسميتو، فاش خدام، من اي دوار نتوما، اي حاجة غيسولوها. ولا جاب الله عرفوا ان السيد هذا ماشي عائلة وماشي فاميلا، انت غادي ممكن تولي عندك عقوبه، يعني ما ماش اللعب. حيت انا كنعرف كيقول لك لا لقاو معاك الحراك في الطوموبيل، فاهموا كيشوفوا البطاقة ديالك انت ساكن في مدريد، اش كدير في الخزيرات مع هاد السيد هذا اللي حراك؟ خاصك تجاوب، حيت لا لقاوك هاز معاك السيد بلا اوراق في مدريد وانت ولد مدريد، عندهم ما يديروا لك، يقول لك هو الصديق ديالي. ما واش كاين شي قانون كيمنع ان الناس تركب مع الناس في الطوموبيل؟ لا، هذه ما كاينه. كنرجع للخطابه، الخطابة كيكونوا في station تا هما كيكونوا مكلاشينهم مرقمينهم عارفينهم البوليس. وشحال من واحد كيقول لك انا راه عمرني، ولكن راه عارفينك حيت كاين كاميرات وكاين بزاف الحوايج وبنادم كيخليه ولا كيزيدوا ليه في اللعب ديالو. ولكن راه ماشي صاحبي معايا في ال village ديالي كنسر انا وياه بحال انايا في مدينة ولا اخر في مدينة، واش داني تما؟ رغم ديك المنطقة كاملة جيبها من كاديس دوز عليك المنطقة تجيبها حتى لجهة الميريا، كل ماركة كل عليها واحد العلامة نديرها هنا كاملة فيها ان الناس هادو عارفين ان اي واحد كيجي كيشوف ال matricule ديال الطوموبيل فيها الميريا مثلا، وانت جيتي لكاديس وكيلقاو ان انت عايش الميريا والسيد اللي معاك لا علاقة والاسماء ما كتعرفهاش، تخيلوا واش غادي يديروا معاك؟ غادي يقول لك سير الله يجيب سير سير ماشي مشكل، راه البوليس فيه وفيه، ويقدر هادشي كامل اللي قلت يكون كله zéro وتمشي وما يتلاقى معك حتى حد ودوز الامور مزيانه. هذا يعني نقول الفيديو ده شنو زعما بغيتي تقول لنا فيه؟ بغيت نقول لكم ان كاينين قوانين وردوا بالكم ان المسالة هذه ديال بنادم تجيبو ماشي مشكل لهذاك الانسان اللي جاي، لان داك اللي جاي اصلا ما عنده والو، عنده الله سبحانه. ولكن انت ضربتي واحد السنين في اسبانيا، علم الله شحال ديال الوقت، تقدر تكون جيتي بتجمع، تقدر جيتي وضربتي 3 سنين 4 سنين انت درتي الوراق ديالك، تقدر تكون ضربتي حتى 8 سنين على حسب، يعني الله اعلم كيفاش دازت عليك وتعذبتي. يعني راه ماشي جيتي لقيتي الحديد، جيتي ضربتي تماره تتهرس لك ظهرك، درتي طوموبيله ب 66 شيفا، فما تخاطرش اخويا، ما تخاطرش بالمستقبل ديالك، ما تخاطرش الا عندك الوليدات، ما تخاطرش. هادشي اللي ما فيهش المخاطره. فنتمنى الاخوان يكونوا يعني وصلتهم الفكره. ردوا بالكم والله يسر الجميع. كان معكم ريم برا، والله يعاونكم. السلام عليكم.